ال fard à paupières ما راهيش تبان فوق عينيك، كل ما ديري ماكياج ما تبانلكش كامل، ديري وتعاودي ديري وتعاودي. الله غالب ما عندكش الدراهم باش تشري fard à paupières تكون qualité مليحة. اروحي نعطيك astuce راح تدعي لي عليها، astuce بزاف هايلة، ن partager معكم سر من اسرار ال make-up artist. اول حاجة نجيبو rouge à lèvres كيما هكذاك، هذا النوع اللي كنت تشوفوا فيه. والثاني واش نديروه la base تاع ال eye shadow تاعنا، يعني هو اللي حيكون la base فوق العين اللي فوقو حنديرو ال fard à paupières تاعنا. نديروه عادي، لازم يكون rose clair ولا rose foncé، يعني تختاروا la base على حساب واش راكم حديروا الالوان فوق عينيكم. من بعد فوقو تحطي كلش، تدمجي بالخف قبل ما ينشف لك، تحطي راح تنبهري، يعني راح تتخلعي كيفاش راح يبانوا الالوان فوق عينيك. وتاني قادرة ديريه بطريقة واحدة اخرى، اذا عندك حتى الالوان الانتقالية كلش ما يخرج، واش نديرو؟ ندير complet فوق عينينا، من بعد نبداو تمتم نخدمو فوقو، يعني هكذا كم دير هو la base فوق عينيك، من بعد تبداي تخدمي فوقو. كما قلت لكم راح تنبهروا من الالوان. هذه طريقه بزاف اللي ما يقدروش يشرو fard à paupières qualité مليحة وحبوا يبداو يتعلموا. وتاني كما partagيت معاكم هادو، راح ن partager معاكم هاد les pinceaux اللي راهم دايرين حاله بزاف، مبتدئات شراو منهم والحمد لله عجبوهم بزاف، المتدربات تاوعي كاع عجبوهم. هادو ما غير 190 الف، حتلقاو الرابط تاعهم في story تاع الانستغرام، بزاف هايلين.